السلام عليكم. اليوم غدانا بابا غنوج أو متبل الباذنجان مثل ما بيقولوا له ببعض الدول. عندي أنا هون 4 باذنجانات عم جرحهم بالسكينة، أنا هيك عم جرحهم بهاي الطريقة لأن بالإيد التانية عم صور. هون حطيت الباذنجان على النار حتى أشويهم منيح. وهون فرمت حبة بندورة وضمة بقدونس وشوية من الحبق، وبجط غميق فرمت الباذنجانات كتير ناعمين. برجع أضيف فوق منهم البندورة والبقدونس والحبق وملعقة صغيرة من الثوم. بضيف فوق منهم عصير الحامض. كمان إذا بتحبوا تضيفوا كوب لبن زبادي بيعطيها نكهة كتير طيبة للمتبل باذنجان، ورشة ملح. وما ننسى كمان نضيف مقدار ملعقة كبيرة من طحينة. وبنخلط المكونات كتير منيح، وبالآخر منمدن بصحن للتقديم، منحط فوق منن زيت زيتون. أنا زينتن بعرق بقدونس وكم ورقة من الحبق. شكرا كتير لكم على المتابعة، ما تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الإشعارات. سلام.